العمليات ما اعرفها، ما اقدر اسولف. يجوز مليون، يجوز 500، يجوز 400، ما اعرف، لانه الجرف الحبل يسوى 100. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عمو؟ والله الحمد لله. عمو احكي لي قصة مرضك كلياتها. والله يا ابن اخوي مرض خبيث، ورحت سويت عمليات بالشام، وعمليات شال المبلع المري يقولوا له الدكاترة، شالوا المري واثنين من معدتي، والمري معاه وحده. شنو المرض الخبيث شنو هو؟ مرض سرطان. الله المستعان. المرض السرطان. كم عملية سويت؟ ثلاثة. ثلاث عمليات. ايه، وحدة بحلقي هنا. ايوه. وحدة هنا، وحدة. وهسه قاعد تاخذ ادوية؟ اللي جرعات شنو؟ لا، 100,000 الزرف الحب. قاعد تاخذ حبوب؟ ايه حبوب، لانه عشان ما اقدر اروح. يعني يلزمك عمليات هسه بالوقت الحاضر؟ هسه قالوا نريد نحيلك على تركيا، وما اعرف امتى يحوليني، منوم وراقي ما اعرف. انت ومنو عايش؟ ها؟ انت ومنو عايش؟ انا وعجوزي غير. عجوزك قلت لي مرضانه ايش فيها؟ معها مع سكر ومعها ضغط ومعها شرايين. معها سكر شنو؟ سكر ما تعرف السكر؟ والنوب؟ وشرايين وضغط. ضغط؟ ايه يرتفع ضغطها. عليش البارح اخذوها على تركيا؟ ارتفع ضغطها واخذوها. هسه هي بتركيا؟ ايه. مرته بتركيا هسه؟ ايه. شو صار لها بتركيا؟ البارح راحت البارح. ها؟ إيه البارح ما اعرف، انا ماني حاضر، ما قلت لك، ما قلت للبنيه، ما اعرف الحرمة البنية، قلت لها مريت عليها الصبح. ايه. إيه قلت لها. قالوا لي. ايه وراحت قالوا اسعفوها. إيه انا ظليت هناك 3 ايام. طيب انت اذا بدك تسوي عملية ايش قد تكلفك؟ والله ابن اخوي ما اعرف العمليات، ما اعرفها، ما اقدر اسولف. يجوز مليون، يجوز 500، يجوز 400، ما اعرف، لانه الجرف الحبل يسوى 100، جرف الحب الوحيد 100,000. وعلى على القامشلي. على على القامشلي. ايه. من يجي يجيب لك الدواء؟ والله بي صديق صيدلي انطي يوم يجيب دول يجيبوا معه، ويوم ما عندي والله اقف ما عندي. الله. طيب ما بي حدا يساعدك؟ ما بي حدا؟ لا والله ما بي. ما عندك ولاد؟ عندي، هذا ميت من الجوع، الجوع ما يتشاتل. إذا الإنسان الجوع شاتله شو تريد منه؟ ما تريد منه شيء. وعنده أطفال مرضانين وعايشين حال. ايش بيهم أطفال؟ أطفاله قلت لك بيهن منهم معوقين وبيهن طيبين، بي واحد طيب مزبوط. وسلامتك يا ابن اخوي. الرحمة تخص والغضب يعني والله قوة. الله المستعان. يفرج الله يا ابن اخوي. عمي ما عندك غير ولد واحد؟ ايه. طيب عمي هسه انا جبت لك مبلغ صغير. يا سيدي خلف الله عليك، تجيبه يعطيك العافية. الله يسلمك. هو مو هذاك المبلغ. إيه؟ بس هذا اللي قدرنا، يعني هذا اللي قدرنا نسويه. ألف خلف الله عليك. والله أتشكرك شكر كثير كثير. وجيتني أنت على البيت البارح وقلت لك راح أجيك على البيت. يا سيدي يعطيك ألف عافية. الله يوفقك يا ابن أخوي. الله يعافيك. وش تطلب أنه وش تريد؟ سلامتك، أنا أطلب سلامتك. كيف سلامتك؟ ما اريد اجيب. هاي 400,000. يعطيك العافية. امسك. من اهل الخير؟ اي والله من اهل الخير. واطلب ايش تتمنى؟ والله اتمنى خلف الله عليكم، والله يجزيكم الخير، والله يبارك برزقكم. الله يسلمك. ايش اتمنى؟ اتمنى اخو ايش لي حق عليكم؟ يعني لي عليكم غير طريق المروة ما لي. عمو هذا مو مني يعني. يا سيدي يعطيكم ألف عافية. من أهل الخير. منين ما كان. أنا عبارة وأنت ساعة الخير. عبارة فاعل خير. صلة وصل بينك وبينهم. إيه أنت فاعل خير، فاعل الخير مو ما يتجازى. إن شاء الله نقدر نسوي أكثر من هيك إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله يا ابن أخوي. إن شاء الله وإن شاء الله. وهسه احنا بدنا نروح، وان شاء الله راح ننشر هاي الحلقة، وان شاء الله راح حدا يجي يتبنى حالتك. ايش قد ما تكلف عملياتك ان شاء الله. ان شاء الله. بس اريد اعرف انه بالضبط ايش قد تكلف عمليتك. ما اعرف اصلا، عندي دكاتره، يعني ايش ما أعرف. يعني 2 مليون، 3، 4، 10؟ يجوز مليون، يجوز 2 مليون، يجوز، ما اعرف، ما اقدر اسولف، ما اقدر احددها لانه دكاتره يمكن. امتى تروح انت على الدكتور؟ أنا لما يحولوني أروح، ما يحولوني ما أقدر أروح. إذا ما يحولوني ينطوني إحالة ما أقدر أروح. تمام عمو، احنا راح ننشر هاي الحلقة، وان شاء الله اهل الخير ما راح يقصرون. إن شاء الله، إن شاء الله. وان شاء الله راح يجي فاعل خير ويتبنى حالتك. إن شاء الله. أخوي، وبدك شيء توصينا شيء؟ أوصيك غير سلامتك بعد. يلا السلام عليكم. أريد غير سلامتك. السلام عليكم. لأنه شيء سويته. ما سويت شيء عمي، يعني ما سويت شيء. الله يا ابن أخوي. والله ما سويت شيء.